This wrong, please wrong. No wrong. You wrong. You. Oh my God, crazy. No crazy. You crazy. You. Enough, enough, please. Oh, my baby. Oh, what happened? What happened? Nothing, nothing. Wait, wait. Oh. Hello? Police? Come here, please. Why? Why, baby? Why you call police? No crazy. You crazy. You shit. وي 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 ها عمنا ابو شعفه قب. Oh my God. بوليس، تشوف شو؟ بوليس، تشوف المسدس بالكاوتش، قصدي بالحزام، افتهمت ولا لا؟ ايش بيه وياك هذا؟ Crazy. فدوى ال crazy، ايش بيك وياها؟ No. You crazy. انت crazy، لا تقول لي crazy، افتهمت ولا لا؟ Okay. ايش بيه وياك؟ Crazy. انا راح تخلصوا علي crazy، هسه ما اعرف الانثى من الرجال، يلا go. Why? Go. Why? Go. Go. اوه شو ها؟ محتسي؟ اوه جاجيك جاجيك. Yeah. No, go. Okay. Shit. Shit. راح اخلي لك اياه اسبوعين بالسجن الا شبعه صونتات، ارتاحي تونسي، وين ما تروحين طلعي. Thank you. اقول Yes. هو هذا الحلويات زوجك؟ Yes. مصيبه، انتم ما عندكم طلاق. ما تطلع، يعني ما تطلع، مو جهزت نفسك وتدور على القاط وتدور على الحذاء وتريد تروح تسكر وتاخذ راحتك وترجع لي ريحتك معفنه، مو كافي حتى مليت. من معفن؟ ريحتك المعفنه. انا معفن؟ ها؟ اطلع وغصبا ما عليك وعلى خشمك، فهمتي لو لا؟ ما تطلع. اطلع. ما تطلع، سويتك مثل الاوادم، كم مره تقول لي انا بطلت هذا السم اللي تاخذه، مو كافي؟ كافي. المن دفعت لك. لا تمد ايدك علي، مليت من هاي مريضتك. انت اليوم ما تطلع، اليوم اخابر اخواني عليك، ما تطلع. آه. لو تموتني اليوم ما تطلع، ما تطلع، قلت لك ما تطلع، ما غصبا ما تطلع. عليك، افتهمي ليش؟ هاي. افتهمي انا رجل. لا تغلطين، لا تغلطين. ايدي ايدي ايدي. اذا مرت الثانية اسمع تغلطين علي او روح ابويا دفنك هنا، فهمتي لو لا؟ سويتك زين. مثل الناس وش تعاملني؟ ليش كنت حيوان؟ حيوان كنت حيوان؟ حيوان كنت؟ الله يخليك لا تروح، لا تروح. اروح. لا تروح، انت مدمن، مدمن، مريض صرت، ما تدعم نفسك. منو مدمن؟ لا تصيحين من العالم والجوارح. منو مدمن؟ قومي قومي. منو مدمن؟ منو مدمن؟ منو مدمن؟ منو؟ تصيحين من الجوارح. هلا مهاوي. هلا بيك حبيبي يا اخويا. هلا بحبيبة اخوها، شلونك؟ أنا الحمد لله كل الزينة، الحمد لله. شبيك؟ شبيها ايديك؟ ايدي، لا ماكو شي، ايدي طحت من الدرج. متأكدة؟ ايه شنو قابل يعني؟ لا ترى بالك بعيد، ليش اكو احن من قلبه واكو اطيب من قلبه ويايا؟ الله يخليه الي. لا تخاف على اختك حبيبي، اختك بالحفظ والصون، افتهمت؟ انا داقه بعيونه غير شكل. هاي مها انظلمت ويا هذا. لحظة حبيبي، هسه اسألها. حبيبتي مهاوي، أنا مثل أختك، محتاجة شي، بيك شي، قولي. لا حبيبتي، ابد ماكو شي، ابد ماكو شي، لا تخافون. مو 100 مرة قالت لك ما بيها شيء. ملحة شنو هاي؟ خلص ما بيها شي. خلاص ما بي. ايش اخبارك رزاق؟ ان شاء الله بخير. الحمد لله بخير. شغل، تجارة، طبة، طلعة، وعنده هيك مرة حلوة وحنونة. الله يسعدكم ان شاء الله. ان شاء الله. شفتوا هذا المشهد؟ هاي المرأة العراقية. تحية لكل مرأة عراقية صبورة. أقدر أعتذر؟ لأن مشهد بحقيقة وظل هواي ضربتك. عادي؟ اعتذارك مقبول. صدق والله؟ ايش قد أكرهك؟